الغزارة، ويزين في الأرض الخلازيل الضوء، في مهمهم ما حط دونه ستارة، في مهمهم قد لهم ولن من النوم، لين اختلطنا بتنفل والشقارة، قاموا طروشي من بعيد يتلفوا، متباشرين مرجعات الديارة، تلقى طراريش عجلان يلجوا كوني بالمنهاج بأول نهارة. وتناشدوا عقب المسير وشدوا يبون منزل السعد والقرارة، ونهار ثالث الازرق العشب وصلوا، وبنيت مرابعهم بذيك الزبارة، وحد الفياض مربعه ما تتزووا، اضويهم في كل صبح توارى، في اليد مشورع البيت طووا، دنوا من الطوعاتنا بالفقارة، في اليد مشورع البيت طووا، دنوا من الطوعاتنا بالفقارة، حي النحر جبله وحي تنحوا، وحي يمين وحي دربه يسارة. الله من قال حي يمين وحي دربه يسارة، وتسمع قنيب الذيب في تالية هو، في ثربد مبعدين المسارة، يمسود في جو والأصباح في جو ناوي تسمع قريب الذيب في تالية هو، في ثربد مبعدين المسار والأصباح في جو ناوي مصياف النبات كفارة، عليه مشيت الرفايات تلو، يا لنجل العشب فيها انتشارة، في البرشف اللي وانا عنه مسلو، البرشف اللي وانا عنه مسلو، هو مقصد مبارك ولي اختياره، ما حيت بصوت المعلي ولا هو، ولا صار للمحال فيها اندواره، الا نجور اللي مع الصبح تلعو، تشوف لضوي النشامه شراره، وبيت الشعر مبناه في البر يزهو، ولا بينه وبين المسير جداره، ان جا المسير رحبوا به وهلوا، يلقى ترحيب ويلقى وقاره. رشيد شب الناثم قم رشيد مدري وش يقول يا طويل العمر دونها ستارة. الله الله ما ادري وش يقول من قال لك ان جا المسير رحبوا به وهلوا، يلقى ترحيب ويلقى وقاره، ولا قزل الضيف للبيت الاقصى ويعطي موجب للاعتباره، هذا طرت الروح ما دام تحلو، ولا بد من قصاف بز العمارة، يا مجبل ادري المعاميل ودنو، وجرب دلال بين بيض وصفاره، وعن واجبك يا مسندي لا توانوا، ما نالت العليا يدينا قصاره، ورشيد من الكيف وقلت لك سو، وزلها الطبخة وزيد البهاره، قم سو فنجان عن القلب يجلى ويجلع بس قلب هموم التباره، يا جهل الدنيا محاذيفها سو، كم ومن منها عظامها كساره، كم ومن حطت على القلب عرقه وسقت من بعد الحلاوة مرارة، يا الله تجعل لي من النار من جو، وجاء من قال وانا من يسمع، وجعلنا في جنة الخلد داره، واختامها يا سمع القول صلوا على النبي ما نحطير وطاره. سلام كذا يا اخوي ولا لا؟ يا اخوي عطونا كذا بارك الله فيك، الشعار يمنون علينا الله يجزاهم. أنا أقول ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، واللي يسمعك الله يوفقكم، قولوا ما شاء الله على ما شاء الله، ما شاء الله، اي والله اي والله والله زدت المعلومية محمود، كل الدنيا وصف، الله يوفقك ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، الله يسعدك، بيض الله وجهك يا شيخ، عز الله جميلة وانها طيبة وفي معانيها قوية سبحان الله، ومثل كل شيء. الله اكبر يا اخي، كذا ولا لا؟ كذا يا اخوان. ايوه حتى الذيب عاد الذيب عوى، الذيب عوى، وعيونه حسن مهبل، وعيونه حمر.